وبالمناسبة وراني في كل لقاءات مع الصحافة طلبت منكم المساعدة. والي سطيف يطلب منكم المساعدة. Sensibilisez les uns et les autres. ما كاينلاش تهولوا الامور. On n'a pas fait يعني uniquement pour apporter des informations. Je connais l'éthique. انا ثاني نعرف واش معناتها الصحافة. Accorder une importance à la sensibilisation. يعني ماشي نشوف انا مازال ما شفتش في page ولا في الاخر الناس تتكلم على الوقاية. علاش ما تكلموش على الوقاية؟ Pourquoi؟ علاش غير الوالي يتكلم على الوقاية؟ علاش غير ال médecin يتكلم على الوقاية؟ Et vous؟ Pourquoi؟ علاش؟ ما هي الاسباب؟ لازم تتكلموا على الوقاية. بالك الشعب يثق فيكم. صح ولا راني غلط يا جماعة؟ الشعب يثق فيكم. هضروا شوية على الوقاية. علاش؟ اسمع، نشوف انا نشوف قال الوضع كذا كذا، ايه كذا كذا نعرفوه ويعرفوا العام والخاص. Tout le monde le sait. Mais vous, autant que force، انتم كقوة عاونونا، عاونونا في الوقاية، عاونونا un peu. اهدروا في les pages تاعكم، اهدروا في les journaux تاعكم. ايها المواطنين، ايتها المواطنات، الوضع في سطيف يتطلب la mobilisation de tout le monde. Pourquoi؟ علاش ما ديروش؟ Arrive pas، ما فهمتش علاش. انا شفت في بعض من الاذاعات، شفت بعض من الجرايد يتكلموا شوية على الجانب الوقائي. هذا المرض هذا، شوفوا يا جماعة، هذا المرض ما عندوش دواء. وزير الصحة يوم الخميس في الكرسي اللي قاعد فيه قال لكم ما عندوش دواء، il n'a pas، ما عندوش médicament. Il y a des recherches pour vaccin واستنى على عام وكذا. درك الامور راهي في يدينا، هو الجانب الوقائي. Aidez-nous، votre يعني énergie autant que presse حطوها في الجانب الوقائي. هذا ما كان. Mais نبقاو، اسمع، نبقاو نهولوا في الوضع ونبقاو نزيدوا في الاخر، non. شوية عقل يا جماعة. شوف شوف في الدول المتقدمة كيفاش يعالجوا الامور. نعالجوا امورنا بالحكمة. حلينا في فنادق، on a ouvert des hôtels، خلاص. درك اسمح لي، مراكز التكوين المهني ما كانش فيها les malades، c'est fini، يروحوا les hôtels معززين مكرمين، ياكلوا الطيبات من الارزاق، مش خسارة. بصح هذه ما كاش اللي يقولها، ما كاش اللي يقول l'État fournit des efforts considérables en matière de prise en charge de confinement et de malades. شنو الحالات؟ شوف، اسمع اسمع، on a de l'expérience، on a géré des situations plus graves على هذا. Mais يد يعني seulement ما دير والو. لازم نتحدوا. درك هذا اليوم on a un seul ennemi. Mettez au côté toutes les divergences، حطهم على جهة. Maintenant on a un seul ennemi نسموه le Covid. هذا الكورونا هو عدونا اليوم، لازم نكافحوه. ممكن انا نقاس، on a des والي نقاسو، on a des والي، on a des enfants de والي راهم يداووا. Faut être honnête يا جماعة.